سبحان الله. صوت الله في بنغازي بالتحديد الساعة 4 الفجر. سبحان الله العظيم. سبحان الله. في منطقة حي السلام صوت غريب جدا. الله أكبر لله الحمد. سبحان الله العظيم. صوت غريب جدا في السماء. هذا الصوت منطقة دريانة. سبحان الله. صوت يسمعوه بالميضة وتوكرة وبنغازي وبويضة غريبة وحاليا دريانة. استغفر الله. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله. صوته صوت كلمة لا كلمة يعلى. تاريخ كم اليوم؟ تاريخ اليوم تقريبا 18 أو 19 فجر. الخميس 19. صوت عالي. استغفر الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. تسمعوا فيه صوته. سبحان الله. كأين وافقنا صوته يا علي. سبحان الله يا علي. كيفاش نخش انا كيف خش انا والله. ايه سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله بحمده. سبحان ايه والله تقولها انا قاعد. سبحان الله. هذا كلام يا اخوي. وهذا صوت في مدينة سرت وبحرنا مزعج حتى في النهار ومانيش عارف يستر الله كم يطلع علينا يا. وهذا في مدينة سرت واليوم خميس يا. اليوم خميس الجماعة يتكسر على البحارة تبعدوا. كم يروج والتاريخ كم ينصب 19 12 والليلة ليلة خميس ومن عين المكان. الصوت واضح للجميع. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. This is RAPTHENEWS. We have never heard the likes of this before. Some people can say these sounds are coming from wells. Well, those wells are telling your ass to repent and return back to the Most High God of Israel, because those wells have never made noises like this ever in life. When the earth is making noises, or in the heavens are making noises like this, check your watch, because it's time, man. Again, everyone stop sinning. Turn from your wicked ways. Turn back to the Most High God of Israel before it's too late. These are your warnings.
You won't get them later on when you're in the fire burning. It's your last chance, man. And y'all know it. It's Rap the News.